السلام عليكم واهلا بكم في اخر وابرز واهم اخبار كرة القدم. في الجزء الاول هقول لك ايه النتائج اللي حصلت النهارده في الدوريات، وفي الجزء الثاني هقول لك اهم الاخبار. اعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اسمع علاء محمد ويلا بينا نبدا. والبدايه من الدوري الانجليزي، وهالاند بيواصل تحطيم الارقام القياسيه وبيقود السيتي للفوز الثالث على التوالي على حساب وستهام يونايتد ب3 اهداف لهدف. تقدم هالاند للسيتي بالهدف الأول في الدقيقة 11، ثم تعادل دياز بالخطأ لوستهام بهدف في مرماه في الدقيقة 19، ثم تقدم هالاند مرة تانية للسيتي في الدقيقة 30 علشان ينتهي الشوط الأول بتقدم السيتي بهدفين لهدف. وفي الشوط الثاني هالاند بيقود السيتي للفوز الثالث على التوالي وبيحرز الهدف الثالث في الدقيقة 83. وأرسنال بيتعادل مع برايتون بهدف لكل منهما علشان يفض الشراكة مع السيتي على المركز الأول. تقدم أرسنال في الدقيقة 38 عن طريق الألماني كاي هافرتز، ثم تعادل برايتون في الشوط الثاني عن طريق جواو بيدرو في الدقيقة 58. ومن انجلترا بقى لأسبانيا، وبرشلونة بيعصف بلد الوليد بسباعية نظيفة تحت قيادة الألماني هانز فليك. تقدم رافينيا بالهدف الأول في الدقيقة 20، ثم أحرز الهدف الثاني ليفاندوفسكي في الدقيقة 24، ثم أحرز كوندي الهدف الثالث في الدقيقة 45 علشان ينتهي الشوط الأول بهذه النتيجة. وفي الشوط الثاني رافينيا بيسجل هدفين في الدقائق 64 و 72، ثم الوافد الجديد داني أولمو بيسجل الهدف السادس في الدقيقة 82، وبيختتم فران توريس مهرجان الأهداف بالهدف السابع في الدقيقة 85 علشان هانز فليك بيعبر بقوة عن استعداده للموسم الحالي. وفي نفس السياق اتلتيكو مدريد بيفوز على اتلتيكو بلباو بهدف في مباراة تكتيكية على مستوى عالي من الفرقتين، حتى الهدف جه في الدقيقة الأخيرة من الشوط الثاني عن طريق أنخيل كوريا. ومن أسبانيا نطير لإيطاليا، وميلان بيواصل نتائجه السلبية وبيتعادل مع لاتسيو بهدفين لكل فريق. تقدم ميلان عن طريق بافلوفيتش في الدقيقة 8، ثم تعادل لاتسيو عن طريق كاستينانوس في الدقيقة 62، ثم تقدم لاتسيو مرة أخرى بالهدف الثاني في الدقيقة 66 عن طريق بولاي ديا. وبعد محاولات أدرك ميلان التعادل في الدقيقة 72 عن طريق رافائيل لياو. ونابولي بيفوز بصعوبة في اللحظات الأخيرة على بارما بهدفين لهدف. تقدم بارما في الدقيقة 17 عن طريق إنجي إيوان، وانتظر نابولي حتى الدقائق الأخيرة علشان يسجل الوافد الجديد لوكاكو هدف التعادل في الدقيقة بلس 92، ثم في الدقيقة بلس 97 أيضا أحرز إنجيزا هدف الفوز لنابولي. ومن إيطاليا لألمانيا، وباير ليفركوزن بيخسر أمام لايبزيتش ب3 أهداف لهدفين بالرغم من تقدم رفاق المدرب تشابي ألونسو بهدفين. تقدم باير في الدقيقة 39 عن طريق فيريمبونج، ثم عزز جيرمالدو النتيجة بالهدف الثاني في الدقيقة 45. ولكن قبل نهاية الشوط الأول لايبزيتش بيسجل هدف تقليص الفارق في الوقت بدل الضايع في الدقيقة 7 بعد انتهاء الوقت الأصلي من الشوط الأول. وفي الشوط الثاني أحرز لايبزيتش هدف التعادل في الدقيقة 57 عن طريق أوبندا، وبيعود مرة أخرى أوبندا وبيسجل هدف الفوز للايبزيتش في الدقيقة 80. وفي نفس السياق بروسيا دورتموند بيتعادل سلبيا مع فيردر بريمن تحت قيادة مدربه الجديد نوري شاهين. ومن ألمانيا لفرنسا، ومارسيليا بيفوز على تولوز ب3 أهداف لهدف. تقدم الوافد الجديد جرينوود لمارسيليا بالهدف الأول في الدقيقة 16، ثم أحرز نفس اللاعب جرينوود الهدف الثاني ليه والفريق في الدقيقة 18. وفي الشوط الثاني عزز هنريك النتيجة بالهدف الثالث في الدقيقة 52، وفي الدقيقة 90 أحرز بابيكا هدف حفظ ماء الوجه لتولوز علشان تنتهي المباراة بفوز مارسيليا على تولوز ب3 أهداف لهدف. ومن أحداث الدوريات خليني أقول لكم أهم الأخبار اللي حصلت النهاردة. النادي الأهلي بيتعاقد رسميا مع اللاعب عمر الساعي من الإسماعيلي في صفقة كلفت النادي 50 مليون جنيه. وفي نفس السياق فرانك فاروزي المجري بيخبر النادي الأهلي بتأجيل حسم صفقة بن رمضان ليناير الجاي. والزمالك بيتعاقد رسميا مع الظهير الأيسر المغربي محمود بن تايك من سانت إتيان الفرنسي لمدة موسم على سبيل الإعارة مع بند بأحقية الشراء. ودي كده كانت أخبارنا عن اللي حصل النهاردة في الدوريات وأهم الأخبار. وبكده حلقتنا خلصت النهاردة. اعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد.
واستنونا بكرة في ملخص جديد. صلى على حبيبك النبي. سلام.